السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل شراب شتوي مشهور كتير وهو شراب السحلب. طعمه لذيذ ورائع، بتختلف طرق تحضيره من بلد للتاني. واللي منا متوفرة عنده بودرة السحلب وعباله يعمل سحلب فينا نعمله بنشا ذرة، والفيديو للسحلب بنشا الذرة موجود الرابط تاعه بأسفل الفيديو وبآخر الفيديو. لتحضير شراب السحلب بالبيت بنبدأ بملعقة صغيرة بودرة السحلب أو ملعقتين صغار لقوام أكثف. الملعقة صغيرة بتطلع لنا قوام الشراب، الملعقتين الصغار بيطلعوا لنا قوام أكثف من الشراب بشوي. هيدا شكل بودرة السحلب، فينا نحصل عليه من العطارة، هو أكتر محل متوفر عنده بودرة السحلب من العطارات. بس في نقطة جدا مهمة هون، انه انواع السحلب بتختلف، فما نعتمد على معيار معين. احسن طريقة لقيتها انه بس بدكم تشتروا بودرة السحلب من العطارة تسألوا العطار عن المعيار اللي بتستعملوه للسحلب، لانه هو ادرى بالنوع اللي عنده ومجربه طبعا وسامع تجارب الناس عنه. بشكل عام تختلف من ملعقة صغيرة لملعقة كبيرة لكل لتر، بس للاحتياط الواحد يسأل، ممكن تكون معايير مختلفة. منضيف لهم 5 ملاعق كبار سكر. معيار السكر هون ما حيطلع الحلاوة قاسية، الحلاوة معتدلة. 4 حبات مستكة أو مسكة كمان منقلها، منضقها مع شوية سكر، بتصير دغري بتنطحن معنا. لازم نطحنها قبل ما نفوتها على خليط السحلب. وهيدول شكلهم لحبات المستكة، هيك بيكون شكلهم. أهم شي إنه ندقهم قبل ما نفوتهم على الخليط. نخلط المكونات شوي، ومنضيف لهم 4 أكواب حليب سائل، يا يكونوا باردين يا بحرارة الغرفة، أبدا ما بنستعمل حليب ساخن. في الطرق انه نحط كمية شوية من الحليب ندوب فيها سحلب على جنب، نرجع نزيدها على الحليب اللي عنا اياه. بس انا لقيت انه نزيدها دفعة واحدة على السحلب ازبط، لانه السحلب دغري بيجمد مع كمية قليلة من الحليب، بيصير مثل العجينة وصعب انه نرجع نتخلص من التكتلات فيه. فلقيتها طريقة كتير منيحة، لا بيتكتل ولا بيتعجن، بس يكون دغري عليه دفعة واحدة من السوائل بكمية كبيرة. إذا كنتوا عم تعملوا سحلب وزدتوا الحليب على السحلب بالمكونات اللي انتوا عم تمشوا عليها بوصفة معينة، وإذا لقيتوا إنه صار عجينة وكبتل على بعضه، ما يعني إنه بودرة السحلب منها منيحة، معناته إنه كترتوا بودرة سحلب ولازم تخففوا منيح منها. بعد ما نخفق على البارد ونتخلص من أي تكتلات، منحط المزيج على نار هادية لمتوسطة، بدنا إياه يغلي ويشتد معنا، ونحرك بشكل مستمر. المضرب اليدوي او الويسك بتعطينا كتير نتيجة منيحة، بس بدنا نعمل هيك اشياء فيها سحلب فيها نشا بتشلنا اي تكتلات، فبنصح انه نستعملها بس نكون عم نعمل هيك انواع. اي تكتل منلاقيه دغري بتشيله مجرد ما نخفق شوي، فكتير بتريحنا. اهم شي ننتبه على الحواف وعلى كل الجهات، نحركها مشان ما يلزق عنا شي ويتكتل. قبل ما يغلي المزيج بشوية منضيف ملعقة صغيرة مي زهر. وهون للي ما عنده مستكة ابدا وما عم يلاقي، في يعوض بمي ورد، بيعوض بزيادة مي زهر شوي، يعني بيعدل النكهات ليقدر يحصل على طعم هو بحبه. بس نوصل للقوام المطلوب منطفي النار دغري عليه، ومنقدمه ساخن رائع بأيام الشتوية. يعني دغري مربوطة كلمة شراب السحلب بالشتوية وبالطقس البارد. وهيك بنعمل أطيب شراب سحلب بالبيت لعائلتنا، بنعرف مستوى النظافة اللي عنا، بنعرف المكونات اللي عم نستعملها. وما بيكمل السحلب إلا ما يترش القرفة على وجهه. وطبعا في طرق للتقديم كتيرة، بنحط مكسرات، بنحط اللي بدكن إياه، يعني كل حدا عنده طريقته.
وهيك بنكون خلصنا الفيديو عن شراب السحلب باستخدام بودرة السحلب. طيب كتير ورائع، بنصحكم تجربوه، فيكم تحتفظوا فيه بالبراد ترجعوا تسخنوه من جديد بضله مثل ما هو، ما بيأثر عليه أبدا. نحنا منرش على وجهه قرفة وبناكل جنبه خبز السمون، كتير طيب ولذيذ. وكمان الكعك بيستخدم جنبه، فيكم تبدعوا تاكلوا اللي بدكن اياه معه، ولحاله طيب. لأنه بودرة السحلب منا متوفرة عند الكل، فصار بينعمل كمان السحلب بنشا الذرة بطعم رائع كمان وطيب كتير. كرمال هيك عملت له فيديو خاص مختلف عن هيدا بنشا الذرة، الرابط موجود أسفل الفيديو وبآخر الفيديو. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. بانتظار تطبيقاتكم على الانستغرام وتعليقاتكم على اليوتيوب. صحتين وهنا وكل شتوية وانتو بألف خير.